هذا رضا، وهذا اللي جاي وراه بده يفاجئه، هذا الحنش. هدول الاثنين اصدقاء للموت ومجانين بنفس الوقت. حنسمع اصلا سوا شو حيصير بينهم وبين جودي. هاي اسمها جودي، البنت ال cute والدكتورة بنفس الوقت. خلونا نسمع قصتها سوا. لك حنش، نحن ملينا من الوضع ولو لسه بنخلص لعب PlayStation، بنروح على مدرسة البنات، بنطبق بنات، بنرجع نلعب كرة السلة. طب لأيمتى هالحالة رح تدوم؟ لازم نغير، لازم نغير. صح؟ ايه يا صاحبي، يعني هيك حنقضيها، سياعة هون سياعة هون، يعني عم نروح نلعب PlayStation، بلياردو، مع ما نخلص بلياردو بنروح بنطبق لنا هالكم بنات اللي بالمدارس. حياتنا هيك احلى ولو يعني ما حلنا نروح نشتغل نحن مثلا. تخيل انا وانت نروح نشتغل، تخيل انت بس تخيل معي، انا وانت الصياع الضياع نروح نشتغل، والله شيء مجنون. يعني ما بعرف، هذا الوضع ما لازم هيك يدوم، لازم نعمل شيء جديد. انا لازم اسس حياتي، اغير بحياتي شيء جديد. يعني ما هي حالة هي طول الوقت PlayStation، كرة سلة، مدرسة، تطبيق بنات. مليت، نحن اكبر من هيك، مو صح؟ شيء جديد قلت لي، مو هيك؟ هاي عكرت، هاي اشقر بدها شيء جديد. هلا بربك بربك، نحن ليش صرنا مع بعض؟ من لما كنا صغار ربينا سوا انا وانت، يعني اصحاب، دمنا دم واحد. انا بعرفك منيح، انت هذا جوك، اصلا انت مشيتني على هذا الدرب، هذا الدرب مو دربي انا، انت اللي مشيتني عليه. والصراحة يا صاحبي انا معجب كثير بشخصيتك يا عكروت، اي بنت تحط عينها عليك فورا يعني بتحبك. اما انا طلع علي اسمراني، عيوني سود، شعري اسود، عايف حالي على الله. قصة البنات والبنات شغلة فاضية، أنا مليت من البنات، قول ما في غير يعني شاب حلو بهالدنيا، هن عم طبقوني بدل ما أنا طبقهم، مو لازم أنا اركض وراهم، العكس تماما عم بصير. فأنا شو ذنبي إذا عيوني خضر وشعري أشقر وشعراني وكذا؟ بس عن جد مليت، لازم أعمل شيء جديد. الذنب مو ذنبهم إلهم، هن بنات جنس لطيف، قلب رقيق، قلب نظيف، okay؟ يعني مجرد ما يشوفوا شاب cute وحليوه مثلك حينعجبوا فيه. يعني الصراحة يا صاحبي، الصراحة الصراحة لا تزعل مني، لا تزعل مني، يعني انا مرتين ثلاثة بدي اطبقك، يعني ما شاء الله عندك شخصية وحليوه، لا تخجل يا صاحبي، عادي احنا اصحاب بين بعض عم نحكي، ما في حدا غريب بيناتنا، فما تزعل من البنات عادي يا زلمة. لو انا مكانك هو تلاقيني وضرب على الرسائل 24 ساعة 24 ساعة. الله بيبعت الحلاوة للي ملة دراس. الله يسامحك يا صاحبي، هلا انا ما صار عندي دراس؟ طب خلينا نقوم ونساوي شيء جديد، نخترع لنا شيء جديد. قوم قوم يلا بسرعة صاحبي. يا انسه معلش تقومي من عن السيارة لو سمحتي. وإذا ما قمت شو رح تساوي يا حلو؟ يا حلو حلوة اللعبة. شبك شبك ليكون صدقت حالك؟ لا صدقت حالي ولا شيء. بداية بحب أعرفك عن نفسي، أنا اسمي منذر، بيلبقوني بالحنش الأصلي لأني أصلي ومعدل، وكلمتي الشهيرة هدي حنش، ديري بالك ها بعدين ما بهدي أنا. المهم الأمورة ليش قاعدة على سيارتي؟ ترى هاي غالية علي السيارة، هاي بتكون سيارتي شقفة مني، ف يعني بغار عليها، حقي أغار عليها يعني. من كل عقلك بتغازل هاي الانتيكا والشرشوحة، انت تركب مرسيدس او BM، شو بصير فيك؟ فرد مرة لبسها فستان عرس، لك بظن ما انت ما حدا بركب الا انت. هدي حناش، ما بسمح لك تقولي عن هالملكة انتيكا ولا جربانة، هاي سيارة الحنش غالية ومدللة، سيارتي الحمراء الملك بحلم يركبها، لك سبيني، لك زليني، لك هينيني، وما تحكي على سيارتي الحمراء، لك هي حمارة بقلبي بيولع نار. خلص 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 اسفة، ما قصدي شيء، شو تغالي عليك؟ بقى تكون عندك حبيبة بتغار عليها كل هالشي او بتحبها كل هالشي؟ طبعا لو عندي حبيبة حاطة في عيوني وبقلبي هي وسيارتي طبعا، okay؟ وشو ما بدي انا جاهز حبيبتي المستقبلية، مع اني ماني مرتبط انا، عمري 19 سنة، عزابي، عم بدور على عروس. معقول في حنانك وعصبيتك وغيرتك ما في بنت ترتبط فيك؟ مستحيل، يعني انا عوض غير بنت برتبط يعني. اصلا انا البنات بيموتوا فيني وبيعشقوني وميتين بدباديبي، بس انا تعرفي انت انا ما بختار ايا كان، يعني انا بدي بنت هيك تحبني واحبها، تعشقني واعشقها، اهم شيء اهم شيء تحب سيارتي الحمراء. حلو حلو، انا بحب اعرفك عن نفسي، اسمي جودي، عمري 18 سنة، انا دكتورة نفسية، لا بتحب بعالجك. هدي حناش، شو قصدك هي بعالجك ما بعالجك؟ انا نفسيتي فل فل ولك فل، لا عم تقولي بعالجك نفسيا. اسمعي تحترمي حالك وتكوني واقفة معي. ايوه طلع عصبت سيارتي، هلا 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 بحترق الميتور. هدي هدي هدي، لا تعصب، انت ما بدك دكتور، بدك 10. bye. انقلعي نعم شو هالبنت هاي مجنونة؟ ايه هي نسيت، نعم شو نسيت هي؟ نسيت شنطيتها. افتحها عجب؟ لا ما بصير، عيب مهما كان، صح عصبتني وحرتني بس ما بصير افتح شنطيتها، خصوصيات هي خصوصيات، لازم ادور عليها اعطيها شنطاي، ما بصير، هي امانه برقبتي حتى الاقيها. okay شنطتي وينها؟ ياي نسيتها، فيها اسم المرضى. يا الله ان شاء الله برجع لي هي الشاب، صحي مجنون بس خليه يطلع ابن حلال. اخ راسي يا الله خير فيك شيء؟ اخ يا الله شو هالوجع الراس، اجتني دوخه فجأة يا انسة، ما بعرف يمكن لانه ما شربت شيء الصبح دافي او يمكن ما تغطيت منيح، ما بعرف، فجأة راسي صار قطع علي. اخ يا حرام، راسك وين عم بيوجعك؟ قل لي هون ولا هون؟ بركي فيني اساعدك؟ اخ من غير شيء راسي عم بيوجعني. لك يا انسة انت شو فهمك؟ انت شو فهمك؟ انت شو خصك بوجع الراس؟ راسي رح ينفجر، امشي تيسري من هون الله يرضى عليك، تيسري. هدي هدي شوي، انا صحي دكتورة مالي دكتورة وجع راس، بس قل لي بركي بفهم بحالتك. ايه بس لا وجع الراس، انت مين؟ شلون جيتي؟ من وين طلعتي؟ كيف جيتي انت؟ انت مين؟ عن جد انت مجنون، اجاني هداك مجنون وانت مجنون، كان اليوم من مجانين العالمي. شو عم بصير معكم؟ بدكم دكتور نفسي انتو، انتو هداك ابو السيارة الحمراء. طولي بالك يا انسة، اليوم راسي وجعني فجأة واجتني هيك وجعة راس فجأة، فما بعرف شو صار، بس طولي بالك، انا اسف على. لا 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 عادي، انا هونيك عيادتي، اذا بتحب تتعالج تفضل. اتعالج؟ بس اتعب نفسيا بظن انه بحسن اجي اتعالج، بس هلا انا normal. يلا عادي، اعمل ما بدك تفضل، وان شاء الله هداك بالسيارة الحمراء اشوفه، اخذ لي شنطتي، كمان بده علاج نفسي. يلا see you، مو مهم. لك يا الله البنت شو cute، بدي اخبر الحنش عنها، عن جد لازم يعرف تفاصيلها، كثير حبابة وحلوة. يا انسة بس دقيقة، لك عندي غرض لازم اعطيك اياه، يقبشون هالعيون، بس دقيقة. هادي انت؟ ولا شنطتي؟ فتحت شنطتي مو؟ لا تلوم الا حالك، لا فتحت شنطتي، راح افتح عليك محكمة. يخرب بيتك، لك فضحتيني بالحارة، الناس فكروني حرامي، يخرب بيت. انت دكتورة، انت دكتورة، انت لك باص ايدي ما اخذتيها واسطة، ابوك شو بيشتغل؟ تاجر مو؟ تاجر مو؟ يا تاجر يا ضابط يا وزير يا رئيس، يخرب بيت انت شو قوية، كيف شنطيتك مالي هيك؟ لا فضحتيني، انا باخذوا عني فكرة اني انا حرامي، انا ابن حلال ابن عمي، ماني حرامي، يخرب بيتك شو هاد؟ انا دكتورة بس بحب اخذ حقي. يلا هيدي الشنطاية، لا تقول كمان بدك مصاري مشان الشنطاية لاني رجعت لي هي يعني فدية. اوعك ها؟ يخرب بيتك، لك يخرب بيتك، اي فدية؟ انا وانتي وجه واحد ياخذ منك فدية انا؟ لك انا شبعان مصاري، شوفي عيني، شوفي شبعانة، شوفي الثانية شبعانين عز، يخرب بيت انتك، انا وانتي وجه فدية؟ هي هي شنطيتك وما فتحتها والله صدقا بالله، كنت حافتحها واشوف ايش فيها، بس قلت ما بصير، هي خصوصيات بنات وانا ما بحق لي افتحها، يعني كنت افكر صراحة فيها شيء هيك ولا هيك، يعني بركي حاطة فيها مخدرات ممنوعات كذا مذا، فقلت مشان ما حدا يتورط، بس لا لا ان شاء الله سليمة، مبين عليك بنت حلال انت. يلا تفضلي، هي شنطتك يا حلوة. هيدا لهون، انا دكتور ضحك ممنوعات ممنوعة، بس شكرا لك يسلم ايديك، يلا bye. على قامتي، هي بنت كثير cute، دكتورة بس قوية، انا بحب البنات القوايا. نروح اخبر رضا، شكلي عجبت، شكلي عشقت، شكلي حبيت، ايه؟ يا الله هذا الشاب جاب شنطاية كثير cute، ظلمته ولو عجبت فيها شكلي. لا جودي اصحي على حالك، انت دكتورة ولازم تهتمي بالمرضى. يا رب جمعني فيها مرة ثانية، مرة ثالثة، ما بقى يعقل. لك حنش، حنش. عيونها حلوين، حنش. جمالها طبيعي. حنش. شو بك؟ احكي لك شغلة مهمة. احكي. لك حنش، اليوم بالصدفة واقف تحت الشجرة ولا اجت بنت عجبت فيها صراحة، وعم بفكر انه اروح اتقدم لها. عم فكي عقلي والله، انا رأيي اتقدم لها، شو رأيك؟ عفيرم يا صاحبي، عفيرم عليك، هيك بدي اياك. مو بس هيك، سبحان الله، انا وانت دمنا واحد، الدم تبع الدم اللي بيمشي بين هيك بجسمنا واحد. انا اليوم كمان ماشي بهالسيارة، سارح بهالسيارة يا كبير، فجأة تطلع قدامي هالملاك، تمام؟ تكون قاعدة على سيارتي، بزمر لها، تمام؟ ما قومي عن سيارتي، بتعصب علي وعجبت فيها كثير، قام طبت شنطيتها. سبحان الله، سبحان الله شو بيجمع بين العباد. طبت شنطيتها بالارض، شلت الشنطاي انا، طلعت هيك ما شفتها، مشيت. شوف النصيب كيف. لحقتها، لحقتها، دورت عليها دورت عليها حتى عرفت وين عيادتها. شفت قدام العيادة، زمرت لها، okay، وقلت لها نسيتي عندي غرض ثمين. عصبت علي هيك، حمشي عصبية مثلي يعني، تمام؟ وعشقتها وعجبت فيها، والصراحة الصراحة ناوي اليوم اروح اعترف لها. والصراحة انا يعني شفت بعيونها لمعة حزن، لمعة حب بنت، يعني صح قوية، بس حبيتها يا اخي، حبيتها انا يا صاحبي، حبيت. عفارم عليك يا صاحبي، سبحان الله، بالفعل بيقولوا القلب على القلب، عن جد هذا الكلام صحيح. يعني انا اليوم شجعتني انت انه نروح اعترف لها بالحب، وانت كمان لازم تروح تعترف. هذا هو، هذا الصح، ما لازم نضل هيك، بعدين البنت بتضيع مني انا، وانت كمان حبيبتك بجوز تضيع منك. لازم نروح نعترف. قلبي عم يعمل هيك، عشقت انا، عشق قلبي عم بدق، عم ينبض. خلص صاحبي، بدك شيء؟ bye. bye bye. عمالك هذا صح كلامه، انا كمان لازم اروح اعترف لها، بس هذا شكله كانه نفس الطريق، بس يلا عادي خليني امشي. دكتورة، جاي اعترف لك. انت وانا كمان. حنش، انت شو عم تسوي هون؟ رضا صاحبي، هي هي؟ لك ايه هي هي، بس انت شو هي؟